الحقيقة يحس في خاطري أن المياه الجوفية العميقة تسحب لتروى الأبقار أو تزرع الأعلاف من أجل عشرات بل مئات الألاف من الأبقار، وأنا وأنت نشرب من البحر. نحن الشعب الوحيد الذي يستخدم السيفون من مياه البحر المحلاة. تخيل، يعني مثل اللي ممكن يشري عصير برتقال بالريال اللتر ويضعه في السيفون. هذا ضرب من الجنون والعبث والترف. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة دكتور عبد الله المسند، باحث مختص في الجغرافيا المناخية. الحديث إذن عن الجغرافيا والمناخ، عن الحياة في السعودية، ندرة الماء، كيف أنه إحنا الأمن المائي، الأمن الغذائي، كيف الغبار وأصله، علاقته بالبعير. هذه الحلقة رائعة جدا. قبل أن نبدأ أود منكم مشاركة الحلقة مع من تعتقد أنه تهمه، كذلك المهتمين بالتشجير، مهتمين بالمناخ، وشاركوا اقتراحاتكم على إيميلي abumالح@8.com abumالح@8.com. أما الآن لنبدأ. أهلا دكتور. أهلا وسهلا وأسعد الله مساك. الله يسعد قلبك. طيب، في مواضيع كثيرة، أحس أن المناخ والتغير المناخي والاحتباس الحراري والطبيعة الصحراوية والتشجير، يعني 60 مليون قضية، بس ودي أبدأ بأهمها بالنسبة لي، أتوقع ما تطرقنا له كثير بس يأرقني: الأمن المائي في السعودية. كيف وضعنا؟ الأمن المائي في السعودية في الواقع معاناة للمختص والمهتم والذي يبحث عن كمية المياه الجوفية التي استودعها الله سبحانه وتعالى في جوف الأرض. لا توجد معلومات دقيقة وحديثة من قبل الجهات المعنية، ولا أعلم السبب في هذا. آخر إصدار رسمي الأطلس المياه من قبل وزارة الزراعة آنذاك قبل تقريبا أو من عام 1982-1980 كانت المعلومات قيمة والدراسات مستفيضة، وشركات عالمية موزعة على طول أرض المملكة العربية السعودية 2 مليون كيلومتر مربع. أما بعد هذه السنوات وبعد هذا الأطلس، من وجهة نظري كباحث ومهتم لم أجد في الواقع أي دراسة رسمية تخبرنا ماذا جرى وماذا تبقى وما هي المصادر الجديدة، إذا كانت هناك تكوينات جديدة لم تكتشف قبل 30 أو 40 سنة. يعني كل معرفتنا عن المياه الجوفية في المملكة تعود لما عرفناه في عام 1980 مثلا؟ تقريبا. وهناك بعض المعلومات التي تذكر أن هناك دراسات حديثة تقريبا خلال 7 سنوات الأخيرة، لكنها لم تنشر وما زالت لدى الجهات المعنية. كباحثين نتكئ على معلومات قديمة في التكوينات الجوفية. أخوي عبد الرحمن، المياه في المملكة العربية السعودية أو في جزيرة العرب بصفة عامة قديمة جدا، بعض أعمارها يصل إلى 10 أو 12 ألف سنة، عندما كانت الجزيرة العربية مروجا وأنهارا. استودع الله سبحانه وتعالى هذه التكوينات في هذه الأرض الشحيحة بأمطارها الشديدة بحرارتها، لأجل أن تكون في الواقع حياة لمن يسكن الأرض، بالذات في العصور الأخيرة والعقود الأخيرة. منذ أن جاءت الآبار الارتوازية استفدنا من هذه المياه وشكلنا مزرعة يعني بطريقة أدهشت العالم، عندما زرعنا الصحاري وعندما يعني زرعنا الوهاد والنجاد والأودية وأماكن الأصل أنها لا تزرع، ومع ذلك زرعنا عبر الرشاشات المحورية
حتى أن بعض شارحي حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا افتتنوا بهذه المناظر الخضراء الغناء الشاسعة والواسعة في وادي الدواسر، في البسيطة، في الشمال، في القصيم، أجزاء من الوسطى، فقالوا أن هذا هو المراد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وعادت جزيرة العرب مروجا وأنهارا عندما شاهدوا المياه كيف تراق بنسبة كبيرة جدا، ويعطى المحصول أكثر من حاجته العلمية، مو دبل ولا تربل، 4 أضعاف و5 أضعاف و6 أضعاف، لأن أناس حديث عهد بالزراعة. يعني أنا أبوي وجدي مو مزارعين على سبيل المثال، فجاءني القرض وجاءتني المساعدات، وأيضا دفعت دفعا إلى أن أنزل إلى الميدان وأزرع، فزرعنا الصحراء، فأصبحت المملكة العربية السعودية عام 96 السادسة عالميا في زراعة القمح، وأنتجنا أكثر من حاجتنا وأكثر من حاجة الخليج، وصدرنا المياه اللي هو القمح، لكن في النهاية هو ماء. أنت جالس تصدر ماء، تصدر أغلى من البترول، وكان لفترة طويلة علبة الموية أغلى من علبة البنزين والديزل لعدة عقود. فكنا نصدر ل30 دولة. طبعا هذا غلط استراتيجي من قبل الجهة المعنية، واستنفذت المياه بطريقة كبيرة جدا ومخيفة، وهذا يشعر فيه المزارعون والمهتمون والباحثون. فالوضع من وجهة نظري مقلق، والدليل على ذلك أن المملكة العربية السعودية اعتمدت على البحر الأحمر والخليج العربي عبر أكثر من 30 محطة لتحلية المياه، هي الأكبر في العالم، خاصة في الجبيل، في رأس الخير، في شمال الخليج، الأكبر في العالم. وأول دولة في العالم في إنتاج المياه المحلاة هي المملكة العربية السعودية، وبالتالي 70% من سكان المملكة العربية السعودية يشربون من البحر، يشربون من المياه المحلاة. هنا تكمن الخطورة، خطرة جدا أن نشرب عبر آلات معرضة للأخطار الطبيعية أو الأخطار الأمنية، وأيضا قنوات وأنابيب منصوبة فوق الأرض وتحت الأرض كالأنهار. هذا كله مؤشر على أن الوضع المائي لدينا يحتاج الحقيقة إلى أن يستخدم بحكمة. والتغذية الراجعة من الأمطار لا تتجاوز 10%، 15% في بعض التكوينات الجوفية العميقة. نتذكر كنت أسولف مع أحد المهتمين بالبيئة، وكان يقول أنه الغنم في السعودية يستهلكون مياه أكثر من البشر. بما أنك دخلتنا موضوع الغنم، عندنا مزارع هي الأكبر عالميا، بعض المزارع التجارية بدون ما نذكر الأسماء أخذت شهادة عالمية هي الأكبر في العالم. الحقيقة يحس في خاطري أن المياه الجوفية العميقة تسحب لتروى الأبقار أو تزرع الأعلاف من أجل عشرات بل مئات الألاف من الأبقار، وأنا وأنت نشرب من البحر. نعم محلى وغالي، لكن هنا خطورة كامنة. لذلك دعوت في أحد المقالات قبل أكثر من 10 سنوات أن هذه المشاريع الزراعية ليست في الواقع مشهد حضاري أو أمني، أمن غذائي، أو أيضا مواضع لاستقطاب الوظائف للسعوديين. في الواقع معظم اللي فيها مو سعوديين، عمالة، وتستنزف المياه، وبالتالي يفترض أن يكون هناك جدولة لإخراج هذه المزارع العملاقة المليارية إلى دول أخرى بطريقة لا نضر فيها الشركة، وتخرج الشركة بنسبة 10% سنويا تتقلص.
10%. بعد 10 سنوات خلاص باي باي، تنهى الشركة هذه وتخرج إلى دول مجاورة في الصومال، في السودان، في الجزائر، في باكستان، هنا وهناك. يأتي سائل ويقول الله أكبر، تريد أن نجلب اللبن والزبادي والزبدة واللحم من الخارج، وأين الأمن الغذائي؟ وأين يا أخي؟ أنت جالب أخطر من هذا من الخارج، أنت جالب طال عمرك السلاح من الخارج، وهو لحماية حوزتنا وأمننا وأعراضنا. أنت جالب كل الأدوية من الخارج أو معظم الأدوية من الخارج، أنت جالب الشغلات كثيرة من الخارج، وقفت على بيضة، وقفت على كيلو لحم، ووقفت على زبادي ولبن ومنتجات حيوانية تستهلك الكثير من المياه. فأنا أخرجت هذه المشاريع الزراعية العملاقة من أجل الحفاظ على التكوينات الجوفية العميقة الصالحة للشرب، الصالحة للشرب. يا ريتهم يستخدمون مياه غير صالحة للشرب، مياه مثلا شديدة الملوحة أو مياه مسترجعة، المياه الرمادية، لكن يستخدمون المياه الرمادية. هي المياه المعالجة ثلاثيا أو رباعيا، مثل النهر الجاري شرق غرب الرياض متمثلا بوادي حنيفة. هذا النهر الذي يدك في جنوب الرياض في الصحراء ويتبخر، ولم نستفد من إلا الشيء اليسير في عملية التشجير والتخضير. يفترض الأمر هذا قائم من 30 سنة حتى تصبح الرياض وردة وتصبح الرياض بستان ومزرعة بدون ما نخسر قطرة ماء من البحر المحلى أو من المياه الجوفية. نعود لملف المزارع العملاقة حتى نغلق هذا البلف، لأن البعض ربما يعترض على عملية إخراج المزارع والله الحمد العملاقة هذه تخرج إلى خارج المملكة العربية السعودية بسبب شح المياه الجوفية، ومن ثم تجلب كما يجلب الموز والبرتقال وأنواع الفاكهة وأنواع الأدوية وأنواع الأسلحة وأنواع الألبسة وأنواع الأجهزة، كلها تجلب من الشرق والغرب، يعني بالطائرات وبالقاطرات وبالبواخر وبالناقلات. فلم القمح وقفنا، صرنا نستورد من الخارج بعد خراب مالطا، بعد ما استنزفت المياه. أين عيون الخرج؟ استنزفت عيون الخرج، وعيون الخرج هو المؤشر المشاهد الملموس. عامة الناس اللي مو مهتمين بالموضوع هذا يقول والله أنتم مبالغين في المياه الجوفية. الحمد لله الخزان مليان وغمض بس واستنزف المياه وما عليك. إذا أوقفتوا على عيون الخرج انخفضت المياه إلى أكثر من 100 متر، ثم قليلا قليلا وجفت. الآن بحيرة ليلى عام 1900 وبداية الثمانينات الميلادية كان الخواجات يعني يذهبون إلى هذه البحيرة ومعهم البواخر الصغيرة والتزلج فوق الماء وألعاب مائية وما شابه ذلك. الصور موجودة في الأفلاج، في الأفلاج. هذه بحيرة ليلى، فجفت بعد التوسع في زراعة القمح. والدليل على أن الكلام هذا صحيح والتوجه صحيح أن الدولة ما عادت تدعم القمح، بل وحاصرت القمح، بل وحاربت القمح، ثم توجهت للنخيل، ثم توقفت في دعم النخيل. هذا دلالة على أن المياه أغلى من أن تستنزف بالزراعة. مسألة الأمن المائي والخوف من الحروب وما شابه ذلك، بإمكاننا وضع استراتيجية إلى أن نزرع في نطاق ضيق في أماكن محددة ومن آبار محددة، نزرع ما يكفي السعوديين ل6 أشهر أو سنة من أجل الطوارئ. أما أن نصدر الألبان لدول الخليج والأردن وربما مصر والسودان وكل المنتجات اللبنية تصدر هناك، فأنت في الواقع تصدر ماء.
فلا بد الحقيقة أن تؤخذ بعين الاعتبار، لأن الوضع المائي من وجهة نظري خطير. وربما الأخبار التي قرأناها في هذا الأسبوع أن هناك توجه إلى الحد من استنزاف المياه في الاستراحات في المزارع الخاصة وفي المشاريع عبر تركيب عدادات خاصة للحقيقة ترشيد مياه الري في المزارع. أنا أحس أن هذا الموضوع مهم، يعني سالفة أنه صحيح أنه عندنا شركات، صحيح أنه مفترض أنه يعني جيد أن تكون عندك واحدة من الشركات أو أكثر من شركة تصدر، وهذا يعتبر دخل لك، يعني أنه يكون هذا المشهد، بس ما يكون على حساب أمننا أو على حساب حتى الأجيال الجاية من يعني اللي بيعيشون على هذا الأرض. يعني ذا القمح واضح أنه كانت في استراتيجية لإغلاقه وكان جيد، وما قالوا أوه ليش إحنا ما عاد نصير نصدر بس عشان اسمه إنه نصدر قمح. نعم. راحوا أخذوا مزارع قمح في كندا، وأخذوا يعني اللي ما تؤمن شيء للسعودية وتقدر تجيبها من الخارج ويستهلك اللي عنده. حتى أتذكر واحدة من الشركات إنه يعني أتذكر كذا كانت مرة من الأخبار في أمريكا إنه كذا أتوقع أنها المراعي إنه اشترت أرض في أمريكا في أريزونا علشان برضو نجيبه، فيمدي أنها تخرج برا ولا تزال الشركة شركة تملك مثلا في السودان وتملك في أي مكان، ومن ثم تجيبها. أو طريقة التوريد زي مثلا إنه الشوكولاتة البلجيكية ما تصنع، ما في بلجيكا أصلا عندهم شوكولاتة، صحيح يجيبون كل مكان، بس إنها فكرتك أنت في التصدير. بس يمكن إنه إحنا ما نشوف الخوف هذا. أوكي. وبالتالي من واجب الحقيقة المهتم أو المختص، وبعض الأكاديميين الحقيقة لهم أكثر من 35 سنة وهم يحذرون الجهات المعنية وكتاباتهم عبر الجرائد ومؤلفاتهم الكثيرة، وأصبحت تحذيرهم هو الصحيح وتخوفهم هو الصحيح، بل وفاق الفكر المخالف لهذا. بالمناسبة وفق حسابات سريعة أجريتها قبل كم سنة وجدت أن النخيل يوم كانت الزراعة تدعم كل نخلة ب50 ريال، أما الآن ما أدري هو باقي ولا أنت، يبدو لي أنه انتهى. كل نخلة ب50 ريال. أي أحد يزرع نخلة يعطون 50 ريال؟ ممكن تزرع أنت مثلا خلينا نقول 5000 نخلة وأضرب 5000 في 50 وبعد ما تدخل 50 في جيبك تمام، ولا الشيك تصرفه إلى في حسابك، قفل المويه. طيب وش الهدف؟ وتموت النخل. حتى لو كان وش الهدف؟ وش كان هدف من الدعم؟ الهدف من الدعم احنا نقول للجماعة دعوا الآخرين يشاركوكم الرأي. الرأي العام يكون في استفتاء في مثل هذه المواضيع، لأن المواطن يرى ما لا يراه المسؤول أحيانا. يعني شفنا نخيل لما سألنا ليش قطعت المياه على آلاف من النخيل، قالوا خلاص أخذ الدعم وانتهى الموضوع. إذا ما في مراجعة، أنت من الزراعة مثلا ما رجعت مكاني بعد سنة 5 سنوات شوف هل أنا أنتج وإلا لا. النخل الموجود في السعودية الآن يكفينا إلى عام 2037، يعني أكثر من حاجتنا، وبالتالي لا نزرع نخل. أن النخلة عمتنا ما عندنا مشكلة العين والرأس، لكنها تستنزف مياه كبيرة جدا. والآن التمر، وهذا والله شوف عيني ووقفت عليه، تأكله الأغنام والمواشي من الجودة أن الراعي وصاحب الماشية يأكل مع الغنم. أنا شايف بمعنى أن الكثير من الأطنان لم يجدوا أحد يشتريها أو يصدرون هذه الكمية المهولة سبب فيه إشكالية في التصدير، وبالتالي ترمى لآلاف للمواشي فيأكل هو وأغنامه من نفس الكيس. فعندنا كمية كبيرة من التمور. وأنا من ضد الزراعة، أنا من جهة أخرى ورح نتكلم بعد قليل ربما عن التشجير. أنا مع التشجير ومع التخضير وأحب الزراعة، لكن مو على حساب
المياه الجوفية، الأمن المائي مقدم على الأمن الغذائي. ممكن أن نأتي بكل غذائنا من الخارج في وقت السلم، لكن لا نستطيع أن نجلب مياه. كيف تستطيع تجلب مياه؟ كل المحاولات فشلت، سواء في جر وسحب جبال جليدية من القطب الجنوبي، أو عبر قنوات تنقل من شط العرب أو من نهر قريب من هنا أو هناك. لا تستطيع حتى عملية الاستمطار. عملية الاستمطار ما زالت في بداياتها، وفي بعض التجارب الدولية فشلت، والتي نجحت ربما لم تحصل إلا 10 أو 15% زيادة في كمية الأمطار. فلا بد أنك تحافظ على التكوينات اللي عندك، واستودع الله سبحانه وتعالى، وتشدد في هذه المسألة. طيب، إذا قلنا أنه عندنا أزمة أمن غذائي أو عفوا أمن مائي، قبل شوي تعرضت لأكثر من نقطة. في واحدة منها مثلا أنك تقول للشركات اللي موجودة مثلا أنه هذه لازم أنها تطلع برا، بس في ناس تيجي تقول لك برضو شفنا في كورونا لما أنت تخرج أشياء برا بتعتمد على كل شيء تستورده، أنت مثلا استسهلت فكرة الاستيراد. إحنا نستورد السلاح، نستورد الأكل، الموز، شلون جت البيض، بس إنه ندري إنه ممكن تجي زي كورونا اللي هي أبسط شيء، يعني ممكن يجي أسوأ عن كورونا. وشفنا كيف إن الدول منعت التصدير، قالت نفسي وأنتوا كيف. فيصير وقتها إنه إحنا بنتورط إذا مشينا بهذا الشكل. هذه المشكلة والجائحة وحتى الحروب الكبيرة. يعني احنا عايشنا في الخليج العربي، الحرب الخليج الأولى والثانية والثالثة، وشغالة الحرب اليمن، وما جرى للدول العربية فيما يسمى بالربيع العربي. ومع ذلك لم تغلق الأبواب، ولم يغلق في الواقع الاستيراد من الخارج. فلماذا نفترض إلى أن الحرب العالمية الثالثة سوف تقوم ثالثة ورابعة وخامسة؟ هذه الكوارث الكونية لا تقع أحيانا إلا في 100 سنة مرة واحدة. وبالتالي لماذا نهيكل وضعنا في مسألة الزراعة على اعتبار أن الخطر قادم؟ أنا أقول فيما يتعلق بالمواد الأساسية أو الغذاء الأساسي من القمح، يعني دعنا من القمح. بالمناسبة الأرز هو الطعام الأساس، ومع ذلك يستورد من برا وما شفنا إلا كل خير والله الحمد. ما عندنا أي إشكالية إلا الرز في السعودية، ومع ذلك يستورد من الخارج وما يعني وجدنا أي مشكلة. جاءت الجائحة وأغلقت الأبواب. ولو افترضنا أن الاستيراد أغلق لمدة 3 4 6 أشهر، هناك من المخازن الاستراتيجية التي تكفي الشعب لفترة طويلة، بالذات القمح، مأخوذ هذا بعين الاعتبار. وبالتالي ما في خوف. لكن ما يفتح بحري، يعني هذه النقطة. نعم، لكن يكون عندنا أكثر من 15 مزرعة عالمية كونية، حتى صورة الأقمار الصناعية، صورة البسيطة في الجوف الآن، في كل الأطالس والكتب التي تتحدث عن الريموت سينسينج، عن الاستشعار عن بعد، يضربون فيها مثل حتى أن الطائرة التي تمشي 1000 كيلومتر في الساعة وأنت تشاهد هذه الدوائر، هي جميلة، هي رائعة، هي تلطف الأجواء ومحط فخر ولكن الماء فوق كل شيء. نعم. وبالتالي هذه لابد الحقيقة من معالجة الموضوع. وممكن أغير كلامي 180 درجة بشرط أن تأتي الجهة الوطنية المعتمدة أيا كانت وتطمن الجمهور أن والله خزاناتكم المائية الحمد لله ما نقص منها إلا الشيء الذي لا يذكر، وأنها بخير، وأن عملية
التغذية الراجعة من الجريان السطحي بعد الأمطار يعني بنسبة كبيرة. ومثل طال عمرك اللي راتبه 10,000 وينفق 10,000 لكن شهريا يجي 10,000. لكن اللي حاصل الآن إن راتبك أنت 10,000 وتنفق 15,000 وعندك في الرصيد 1,000,000 ريال، يعني يوما ما سينتهي. لذلك أنا قبل ما ينتهي لابد أني أعالج المشكلة هذه. طيب قديش تتوقع أنه لو جت اللجنة الوطنية هذه اللي أنت تتمنى أنها بتكون موجودة وقتها تغير؟ طمنا. قديش أنها ممكن تتوقع أنها بتقول الكلام اللي أنت قلته؟ أنها بتقول ما عليكم الأمور طيبة؟ في الواقع في بعض التصاريح سواء أحيانا من مسؤولين يصرحون أن الماء لم يتغير، الماء يعادل تقريبا ما يلفظه نهر النيل ل500 عام، المياه في السعودية كذا كذا كذا. في اتجاه آخر يتحدث بهذه اللغة وأحيانا يكون مسؤول، نعم، ولكن يبقى الوضع أكبر من أن يكون رأي يعني مخالف ورأي لبضعة أشخاص أو بضعة مسؤولين. الموضوع أخطر، وأنا أشوف في الميدان يعني عندنا آبار اختبارية تابعة لوزارة الزراعة وهي سرية بالمناسبة، يعني ما تطلع على نتائجها بسهولة، بس بحكم أني جزء من دراستي الانخفاض موحش شوي، الانخفاض واضح جدا. عامة الناس اللي مو مهتمين بالموضوع هذا ما داموا يشوف الماء عبر الأنابيب والمكاين تطلع الماء والرشاشات المحورية، والدولة جزاها الله خير ما قصرت، أتت بالماء المالح إلى مرتفعات عسير فضلا عن نجد. نعم، فما عنده مشكلة في الموضوع هذا، بل يمكن نحن الشعب الوحيد الذي يستخدم السيفون من مياه البحر المحلاة. تخيل، يعني مثل اللي ممكن يشري عصير برتقال بالريال اللتر ويضعه في السيفون، هذا ضرب من الجنون والعبث والترف. وبالتالي يفترض على الجهات المعنية أنه تدخل لي مصدرين للمياه في كل المناطق اللي فيها مياه تحلية. ماء التحلية فقط للمطبخ، للشرب وللطبخ. أما بقية الاستخدامات الأخرى في دورات المياه، في غسيل الأحواش، الملابس وما شابه ذلك، هذا من مصدر آخر أرخص وأقل تكلفة، ربما يكون من آبار غير صالحة للشرب أو من مياه معالجة رباعيا. بالمناسبة المياه المعالجة الرباعيا ممكن تشربها، ففي بعض المحطات مثل محطة بريدة في القصيم تصل أحيانا إلى مياه معالجة رباعيا، وهذا طبعا مكلفة جدا. وبالتالي ممكن، وكثير ترى من الدول المتقدمة ومن الطرائف يقولون الكاس اللي أنت تشربه هذا ترى شاربه قبلك 7 8 10. راح ودار وكرر وعولج ورجع لك مرة ثانية وتشربه أنت. نعم، وهم دول مفعمة بالأنهار وبالأشجار وبالأمطار وبالبحيرات، وعندنا دولة صحراوية شحيحة أمطارها. الملف هذا خطير الحقيقة. أنا لا أخوف الناس بقدر ما أتحدث عن أشياء ملموسة رقميا وعلميا، وأتمنى أني أكون مخطئ، يعني أتمنى. الوضع هذا كله يعني بما أن أمثلتك كلها في القصيم ونجد، كيف تشوفها في بقية مناطق المملكة؟ نفس الشيء؟ المياه الجوفية والتكوينات الجوفية العملاقة الكبيرة فقط في الرف الرسوبي في الحدود الشمالية، في الجوف، في شرق منطقة حائل، شرق منطقة القصيم، شرق منطقة الرياض، الربع الخالي والشرقية كلها.
يعني نصف تقريبا أو ثلثين المملكة العربية السعودية هذه فيها مياه جوفية عميقة. أما الدرع العربي جزء من تبوك والمدينة ومكة والباحة وجيزان وجزء من نجران وعسير، هذه المناطق لا توجد فيها خزانات جوفية مليئة بالمياه نظرا لتكوينها الجيولوجي المتمثل بالصخور النارية، وبالتالي المياه هناك توجد في شقوق وصدوع محدودة. لذلك لن تجد مشاريع زراعية عملاقة في الرف في الدرع العربي، لن تجد، ستجد مزارع محدودة وبسيطة وتتأثر من الأمطار. عندما تشح الأمطار تنخفض مباشرة، لذلك تعيش على الأودية وتعيش على الأمطار ووضع السدود والردوم في المنطقة، منطقة الدرع. فمنطقة الدرع ما عندي إشكالية فيها. منطقة الدرع العربي اشرب كما تشاء، لأنه ماء متجدد عبر الأمطار. إذا ما امتلأ في هذا العام سيمتلئ الخزان المتمثل في الشق أو في الصادع العام الذي يليه. لكن هنا في الرف الرسوبي شرق المملكة العربية السعودية هنا تكمن الخطورة. مياه بعمر 10,000 سنة لا يمكن أن تعوض بالطريقة التي تعادل أو أكثر مما تستنزف وتستخدم. طيب إذا قلنا اليوم مثلا عندنا فكرة القمح أنه شلناها، وهذا كنتوا تنادون فيه تقولون شيلوا القمح ترى خطأ، بدينا الظاهر حتى توقع حتى الأعلاف، أن الأعلاف برضو من الأشياء اللي توقفت السعودية، أخطر من القمح الأعلاف. بس أنها توقفت منها، يعني منعت زراعة الأعلاف. لا الحمد لله في شغل عبر صورة الأقمار الصناعية ومتابعة وتنظيم، وجالسة الجهة المعنية المتمثلة بالزراعة ولا الحمد تبذل قصارى جهدها في هذا الشيء. الحقيقة يثلج الصدر هذا التناغم الجميل من الوزارة مع معطيات 2030 في تنظيم الزراعة بشكل أفضل من أول. إيش باقي أشياء أنتوا تقولون الحين عليها وقفوها، غير مثلا الشركات اللي مرينا عليها؟ إيش في شيء كذا أنت تخاف منه تقول توقفوا عنه لأن هذا جالس يستنزف المياه، جالسين نزرع ونسوي منه أكبر أكبر أكبر؟ الآن في توجه الحقيقة طبعا أبقى جغرافي ولكن عندي اهتمامات مائية، لكن مهندسي الزراعة ومهندس الري والمياه هو أدرى ما هي الأشجار اللي ممكن أن لا نتوسع فيها. هل هو النخيل أو الزيتون بالملايين في الشمالية خاصة في منطقة الجوف، وهذا محل فخر الحقيقة لنا، ولكن نريد من المختصين أو من الجهة المعنية طمنا. يبقى شجرة الزيتون أقل يعني متطلبات مائية من النخلة. النخل كافي، اللي عندنا كافي، وفي نوعيات يفترض أنها تزال لأن إنتاجها يعني ما يسوى الماء الذي تستهلكه. هذا أمر. الأمر الآخر، إذا أردنا أن نزرع عبر الجرين هاوس الصوب الزراعية أو البيوت الزجاجية أو بيوت البلاستيك، هذا ازرع كما تشاء بأي مساحة، الخيار والطماطم وما شابه ذلك، لأن الزراعة عبر البيوت المحمية وعبر آلية التنقيط أو الرش، نعم هذه الأداة العلمية مقبولة إلى حد ما مقارنة بالإنتاج. فهذه حتى التوسع فيها ما عندنا فيها إشكالية. الإشكالية في الرشاشات المحورية، الإشكالية في الري التقليدي المتمثل بالغمر، هذه فيها إشكالية. هل في دولة تعيش تقريبا بشكل مشابه لنا في طبيعتنا وفي البيئة اللي نعيش فيها في الجزيرة العربية وعندهم حلول جيدة جالسين يشتغلون بشكل مختلف؟ كل الشرق الأوسط يعاني، ما يسمى بالشرق الأوسط كله يعاني من أزمة في المياه، وربما المتأمل بالحرب بين الاحتلال الإسرائيلي وما بين الأردن ولبنان كيف حرب مائية
منذ عدة عقود في المحاولة للسيطرة على منابع الأنهر، وإن كانت شحيحة هناك وبسيطة، أو البحيرات. أي نعم. فهذه المعاناة حتى الحين اثيوبيا ومصر. نعم. فيما يتعلق نعم. بالشريان المهم في هذا لمصر والسودان، فالدول فيها معاناة نظرا لارتفاع درجة الحرارة، وهذا أمر إضافي ومشكلة إضافية فيما يتعلق بالزراعة. أيضا حنا عندنا توجه ولله الحمد آخر، يعني لو عندنا نهرين أو ثلاثة أو عندنا أمطار، نزرع على الأمطار ونحتاج إلى تقريبا 300 ملم سنويا على الأقل عشان نطمئن أن زراعك في البراري بدون ري. لكن عندك في المنطقة هنا كم؟ يعني إن وصلت 120 ملم هذا في أحسن حالاتها تصل، لكن قليل أكثر من 100. ولكن أحيانا تجيك سنوات 30 35 40 65 لا تستطيع أنك تغامر، فأنت تحتاج إلى باطن الأرض. لذلك التوجه يجب أن لا يكون زراعيا. أنا أذكر زرت مزرعة ما في مكان ما، وهي عالمية بالمناسبة، ومحط فخر لصاحب المزرعة والجمهور الزائر ومدري ويش وكذا. أنا أنظر بزاوية أخرى. الحقيقة جالسين يستنزفون المياه بطريقة يوم حسبتها وجدت أن المياه المستنزفة وفقا لأرقامهم هم، المهندس أعطانا الأرقام مطبوعة ببوست، لسنة واحدة ومزرعة واحدة تكفي مدينة 500,000 لمدة تقريبا 40 يوم إلى شهرين. مزرعة واحدة تكفي مدينة وعدد سكانها 500,000 لمدة تقريبا 40 إلى شهرين. طيب أنت والله غني وأعطاك الله فلوس وسويت المزرعة هذه وما شابه ذلك، وما احنا بحاجة لهذه المزرعة حقيقة، ما بحاجة. لكن لو وطنت تقنية الجوالات، لو وطنت تقنية وصناعة الغسالات أو المكيفات، أو أتيت بسيارة وفرضت على مثلا أو تعاونت مع هونداي أو مع المتسوبيشي أو بعض الماركات وجبت لنا طال عمرك الشركة ومنتج جديد، سيارة سميناها نجد على سبيل المثال، وبدأنا طال عمرك بتوظيف أكثر من 20 إلى 30 ألف سعودي وسعودية في المصنع. المزرعة اللي أنت تزرع فيها المنتج الفلاني هذه ما فيها إلا يمكن 3-4 سعوديين، والباقي أجانب. يعني حتى أهل المنطقة والسعوديين ما استفادوا من هذه المزرعة. والمياه ليست لك أنت، المياه للجميع، وهي بالتالي للدولة لكن للجميع. لكن لو قلبت النشاط هذا من زراعة، وإحنا ما بحاجة للزراعة، عندنا مشكلة، لكن عندنا الصناعات البتروكيماوية والمنتجات البتروكيماوية، وعندنا النفط، وعندنا الشباب والشابات بحاجة الحقيقة إلى مصانع وخطوط إنتاج يعني توظف هذه الأعداد المهولة من الجنسين، وبالتالي راح يكون جوالي سعودي ومكيفي سعودي وغسالتي سعودية وجزء من السيارة سعودية، وأي شيء نحتاجه في المملكة ونكثر من استهلاكنا فيه يكون سعودي. احنا قادرين، بدون ما نذكر أمثلة لبعض المشاريع الإيجابية في الواقع في الشرقية في صناعة المكيفات والفريونات. مضى أكثر من 3 عقود في هذا، ففعلا سد حاجة المستهلك السعودي، ونتمنى أنه أيضا يكون المصنع سعودي 100%. فلا ننحاز للزراعة، وهي الأسهل والأرخص للغني والأغنياء، نعم، وللشركات، ولكن يكون توجهنا أفضل للمصانع. طيب العجيب
إن كنت تسولف أستذكر وش الناس تتكلم لما تجي تقول مثلا الرياض واضح أنها صحراء، ولما تأخذ أي لقطة جوية للرياض تدري إنه ما في ولا شجرة. فالناس كذا لما تكتب ليه ما في تشجير، ولا إذا قرأت في حملات تشجير مدري إيش الردود اللي دائما تجي؟ إحنا بلد صحراوي ما ينفع إنه نشجر. فكيف تشوف النقيض ما بين إنه في شركات تستفيد، أو حتى إنه إحنا نهدر الآبار الجوفية والمياه الجوفية للسعودية، وما بين إنه إحنا ما نشجر برضو المدن للعكس اللي هو إنه لا ما عندنا شجر، والملك فهد كله نخل اللي هو برضو يستهلك مياه أكثر. فهذا التضارب وش اللي يخلينا كذا بين إنه إحنا ما نشجر لأجل إنه ما عندنا موية، في الطرف الآخر نستهلك كميات موية في أماكن غير مجدية. خلينا ناخذ مثال الإمارات، على وجه التحديد أبو ظبي ثم دبي. الشعب واحد والفكر واحد والمناخ واحد، ومع ذلك بل وحتى النشاط الاقتصادي واحد. نعم، فما في فروقات جوهرية كبيرة بيننا وبين الإمارات، ومع ذلك نشاهد المدن الإماراتية وعلى وجه التحديد الشارقة، دبي، العين، أبو ظبي، نموذج الحقيقة محط فخر. يأتي إنسان يقول يا أخي هذا عندهم رطوبة، والرطوبة تقلل من النتح، وبالتالي لا تحتاج الشجرة إلى ري. أوكي، ما الشرقية جايز لك الوضع اللي في الشرقية، ميادين أصبح لها أكثر من 40 سنة، ميادين كبيرة جدا. الغبار مو رمل، غبار يملأ هذه الميادين، لم تزرع، وشوارع وطرق إلا على نطاق ضيق لا الحقيقة يتناسب مع تطلعات حكومتنا الرشيدة في الواقع. نذهب إلى الساحل الشرقي، أكثر من 2000 كيلو متر، أيضا عندهم رطوبة. لماذا لم تكن جدة والوجه وينبع والليث والقنفذة وجيزان مثل دبي والشارقة إذا كان الموضوع رطوبة؟ ولكن الموضوع موضوع ثقافة، وموضوع همة في الواقع، وموضوع توجه أيضا الجهات المعنية في هذا الشأن. أنتقل من الإمارات إلى الاحتلال الإسرائيلي. عندما تشاهد فلسطين عبر جوجل إيرث ستحدد مواقع الاحتلال بدون خريطة سياسية. الشجر هو الذي يحدد ما لليهود وما للمسلمين، ما للإسرائيليين وما للفلسطينيين. كيف؟ صور لها أكثر من 30 و40 سنة. الشعب اليهودي الإسرائيلي وناس عاديين وكبار، تشوف كل واحد شايل شتلات زراعية يستهدفون الجبل الفلاني ويزرعون الجبل. تمام، الجبال عارية في فلسطين كقدر كوني، ما فيها أشجار تذكر، والأمطار ليست كأمطار عسير، أقل بكثير. نعم، ودرجة الحرارة أعلى من عسير ومن الباحة ومن الطائف، ولكن الهمة والتخطيط والثقافة والرغبة. إحنا عندنا علاقة متأزمة بين السعودي وبين الشجرة، وعندي أمثال على هذا الكثير. بس أنت من موضوع إسرائيل أنها حولت القفار إلى مزرعة، وكأنه في اليونان أو في إيطاليا، ما راح أقول لك في وسط أوروبا، كأنك في جنوب أوروبا. فكانت الأشجار جميلة ومقبولة، وأنا ممكن أغير الرياض وغير الرياض خلال 3 عقود فقط، بل أبالغ إذا قلت 3 عقود، لأن تقريبا بعد 10 سنوات ستصبح الشجرة يعني وصلت إلى مرحلة من الاكتمال. طيب تمام، بس نريد كنا اليوم نسولف إنه ماذا لو طفت الكهرباء؟ ما سددتوا الفاتورة شكلكم. شفت إيش كنا نقول اليوم؟ إنه لو طفت الكهرباء، بس حط بطارية هذه بالله. طيب وش سر علاقتنا المتأزمة ما بين إحنا ما بين السعودية والشجرة؟
الحقيقة عندما تتصفح حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم لم نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم يحث على قطع الشجرة، أو من قطع شجرة فله 100 حسنة على سبيل المثال، كمن قتل الوزغ في أول ضربة فله 100 حسنة. بل النبي صلى الله عليه وسلم قال: من زرع زرعا فشرب منه طير وأكل منه إنسان، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم فله صدقة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قطع سدرة صوب رأسه في النار. الأدبيات الإسلامية التي صحت عن النبي صلى الله عليه وسلم يا عبد الرحمن لم تصل لها حقوق المحافظة على الحيوان أو على البيئة. لو تأملنا الأدبيات المتمثلة بالنصوص التي صحت عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء يثلج الصدر، ولكن النتيجة المشاهدة في الطبيعة وفي الميدان نجد أن، خلينا نبدأ من المهندس ونبدأ من البلدية. البلدية لا تلزمك بأشجار معينة أمام المنزل ولا تتحدث عن هذا الموضوع، وآخر ما تفكر فيه شكل الرصيف وعرض الرصيف وما هي نوعية الأشجار، ما له دخل في الموضوع هذا. نأتي للمهندس المعماري السعودي عندما يضع المخطط ويرسم المخطط لا يفكر بموضوع التشجير، ولا أيضا تكلم عن الأغلبية، ولا أيضا يوصي حكم أن ثقافك لا تحب الأشجار لا يوصي بوضع الأشجار الفلانية أو الفلانية، بل لا يعني لا تجد عنده خبرة بنوعية الأشجار وخطورة البعض، هذه سامة، هذه خطر على الصرف، هذه خطر على كذا وما شابه ذلك، غير واردة في القاموس الهندسي السعودي. خلاص عمرنا لك الفلة الفلانية ويأتي أنت وحظك، اللي يحط سدرة واللي يحط طلح واللي يحط كينة واللي يحط بزرمية واللي يحط نخلة. ثم عندما تكتمل الشجرة ويكون لها ظل وارف، وهذه شفتها بالعشرات، يأتي صاحب المنزل يقطعها، ما عندك غرامة، ما عندك أي مشكلة، اقطع متى شئت وازرع متى شئت وغير وبدل. وتأتي أحيانا البلدية، أنت ما تزرع ما تقطع، تأتي البلدية وسبحان الله ما أدري من اللي سلطهم على أشجارك، فما تدري تقوم الضحى ولا الجماعة مقصقصين الأشجار. من اللي أمركم بهذا؟ لا يوجد نظام. يعني أعذرني أنا مثلا كمواطن ما عندي خبرة مثلا في الزراعة، المفروض الجهات المعنية تقول مثل ما تعطيني اشتراطات. الآن عندنا اشتراطات في ارتفاع مثلا النافذة، أنه لا يمكن تضع لي نافذة بعد بلكتين أو 3 بلك على سبيل المثال، من أجل الخصائص الإسلامية العربية اللي بيننا، ولا لا؟ وأنا أقوم بهذه الاشتراطات. أيضا البلدية أو نعم البلدية المفروض تسن قوانين أن لكل منزل له رصيف من أجل حقوق المشاة، وفي الرصيف يكون فيه زراعة أشجار معينة، فتلاحظ أن الشارع الفلاني يكون فيه شجر من نوع واحد وتختلف من حي إلى آخر، وما يعني يسمح لك نظاما بأن يعني تقلم أو تقطع هذه الشجرة إلا إذا أثبت طبيا وشرعيا وهندسيا أن هذه الشجرة لها ضرر. فالناس ما تزرع، وإن زرعت قطعت الأشجار. بينما تجد في دول قريبة تجد عنده مسكين برندة متر 3 متر فيها أنواع الجوري، فيها أنواع الريحان والنعناع وأشجار وبسط الفناء. بل ارجع إلى التسعينات الهجرية، المدارسنا وشوارعنا وبعض الجهات الحكومية، ارجع للصور ستجد أن الشجرة أو الأشجار باسقة. وش اللي غير الآن المشهد؟ ما أدري الحقيقة. حتى جاءت بالله الحمد التوجهات الأخيرة في عملية التشجير والتخضير، الروابط الخضراء انتشرت الآن في كل المحافظات بالله الحمد. الغابات بدأت تنتشر كفكرة إنشاء غابة
على أطراف المدن والمحافظات والأحزمة الخضراء متأخرين جدا جدا في هذا الموضوع. ومن يتحدث بلغة أنت وتقول ما عندنا ماء ومشوا المشاريع الكبار، والآن وش التناقض هذا؟ المشكلة حتى لو تروح مثلا من أبها، في أبها وهي تمطر ومدري شلون، دنيا دمار من ناحية التشجير يعني أول شيء التقزيم حق البلديات وغيرها، غير أن الناس يعني أتوقع أنه بعض من المشاكل اللي خلت الناس تكره مثلا التشجير يمكن نوع الشجر اللي حتى يزرعونه. واضح أنه هذه يمكن لأنه ما في اشتراطات من البلديات ولا مساعدة في الموضوع. بعضهم يأخذها اللي تكسر المي اللي تمدد في الأرض، وأنها تمدد بالأفق فتكسر البلاط ومدري إيش، يقول الله ياخذ الشجر ما أبغى لا شجر ولا كسرت البلاط حقي. فتصير مشاكل. أحس إن هذه تخلينا نتورط في مسألة التشجير. بس إذا جينا ناخذ التشجير كواحدة من الأشياء اللي واضح أنك أنت مثلا الحين منزعج منها، أنا كمان منزعج منها، بس وش اللي وإذا شجرنا يعني وش عشان نشوف شجر أخضر عشان نصير زي أوروبا، ولا تبغى نصير زي الإمارات، ولا يعني وش الفكرة؟ ليش نشجر؟ ماني بشايف إيش الهدف. أنا برجع أجاوب على السؤال. على مستوى البلديات والأمانات يكون الري من المياه الرمادية أو من المياه الجوفية الغير صالحة للشرب، كان تكون كبريتية أو فيها إشعاع. بعض الآبار فيها إشعاع وبعض الآبار مالحة جدا، ممكن نستخدم المياه لسقي وري الأشجار. هذا من جهة. من جهة المنازل الماء، أنا عندي أشجار تسقيها السنة الأولى، الثانية، بالكثير الثالثة، ومن ثم تنتهي، تبدأ أو تصل إلى الندى وتصل إلى الرطوبة في الأسفل، خاصة في المناطق مثل منطقة الرياض القائمة على ظهر حافة طويق، وبالتالي المياه إلى حد ما والرطوبة قريبة. بل في معاناة من المياه الجوفية السطحية المتخلفة من البساتين والحدائق وما شابه ذلك، وبالتالي كونك تزرع أشجار تستنزف المياه السطحية القريبة من سطح الأرض. تشاهد أحيانا إذا صار في برج راح يعمر فيحفرون بعمق 30 متر يخرج لك الماء، أحيانا أقل. هنا نتعمد الزراعة من أجل أن نبخر هذه المياه الجوفية التي يتضرر منها المبنى. أما الفائدة إذا تجاوزنا الجانب الشرعي أنه صدقة لك، أيضا تغير من درجة الحرارة. عندي شجرة الظل فيها درجة حرارة الأرض إذا وصل تقريبا خلينا نقول مثلا 35، هنا ممكن يصير 47 تحت أشعة الشمس. فهذا مكسب سياراتنا الآن في العراء، وكثير طال عمرك من أجهزتنا في العراء تحت أشعة الشمس. حنا في أمس الحاجة إلى التشجير نظرا لظروف أجوائنا الحارة. تأتيني أحيانا بعض المداخلات العجيبة والمضحكة واللطيفة في تويتر إذا تحدثت حول الأشجار. بعضهم يقول يا أخي أنا ما أبغى الأشجار تجمع العصافير وتزعجنا العصافير. الله أكبر. الله أكبر على الذائقة. الله أكبر. تغريد العصافير يزعجك؟ الناس تشريه وتضعه في سلمك الله المنازل، وهذا يعني يغرد العصفور عبر التسجيل. يعني إيش بالضبط يعني الرقة والذوق عندك لدرجة أن تغريد العصافير تجرحك؟ يعني يقولها من جد، وهذا مشكلة يعني يحتاج إلى بالمناسبة مصحات خاصة بالنوعيات هذه والله العظيم، وإلا إنتاج مصل خاص لعلاج هذه الأشكال. خذ النوع الثاني. النوع الثاني يقول لا التغريد ما عندي مشكلة. هيا أبو الشباب وش المشكلة اللي عندك؟ يقول إن العصافير بالذات مخلفاتها تسقط على السيارة وتوسخ السيارة. أنا ركبت معه ما لقيت مكان للقدمين، علب بيبسي وقوارير ومناديل، والله إني مطلع نصف خبزة تحت المرتبة من وساخة السيارة. الطبلون يحتاج إلى سكرتير من أجل تنظيم الكتب والفواتير فيها، الغبار
كرسي السيارة يعني يحتاج الحقيقة إلى قلع وتنقيعه بالماء لأسبوع كامل باستخدام الكلوركس والفلاش من أجل أنك تنظفه، بمعنى أنه وسخ، هو وسخ في سيارته، ويأتي ويقول والله مخلفات العصافير توسخ السيارة. حرام عليك يا أخي. طائفة ثالثة تقول الحساسية، يعني هذا الأرقى شوي، يقول والله احنا نتحسس من الأشجار. يا أخي الحساسية أحيانا تأتي من الأقمشة، من الفرشة، من المخمل في الكنب، من الستائر، من الثيل، من القطط، من نوع الأكل اللي أنت تاكله. أحيانا النخلة تسبب لك بالمناسبة حساسية، أحيانا شجرة أنت تسبب لك الشجرة الفلانية حساسية، وأنا الشجرة من نوع آخر يسبب لي حساسية. فلا يمكن أنك تعمم أن كل الأشجار يسبب لنا حساسية، هذا مو صحيح. وكل شيء له إيجابية وسلبية، لا أقول أن الأشجار إيجابية 100%، لكن سلبياتها يعني لا تذكر. وناس آخرون يقولون والله عروق الأشجار تصل إلى الخزان وتقفل علي يعني أيضا قنوات الصرف، لأنه زرع الغلط، زرع مثلا البزروميا وهي كارثة هذه الشجرة. نعم، ومنتشرة، وما تلومه الحقيقة، لأن البلدية أو المهندس أو المهندس الزراعي أو حتى الجهات المعنية أو الإعلامية ما نبهوا الناس في مثل هذه الأمور. ولذلك خرجت لي بوست أنواع الأشجار المفضلة التي تزرع في المنازل، حوالي 8، وذكرت أيضا شروط 8 للأشجار. البعض، وهذه تحصل كثير، بعد ما ينتهي من العمار يجيب لك الوشنطونيا، ولا يجيب لك انخلة، ولا يجيب لك الشجرة بينها وبين سور 30 سنتي، بس هو شاريها شتلة صغيرة بس يا أبو الشباب راح تكبر، هذه راح تكون خلا. ثم إذا كبرت وعورت السور وصار في تصدع في السور، قال اقطع. هذا حقيقة في هدر المال والماء والجهد، وبالتالي تصبح الأحياء عندنا خالية وعارية من الأشجار. وش 8 الأشياء الشروط اللي للتشجير؟ ألا تكون الشجرة غازية للمواد أو قنوات الصرف مثل البزروميا. ألا تكون الشجرة من النوع اللي يجمع الغبير والغبار. بعض الأنواع من الأشجار يكثر فيها الغبار والغبير، ففعلا تثير الحساسية، ومنها أيضا البزروميا. لكن لو تأتي مثلا إلى الفيكس الأمريكي ولا لسان العصفور، لسان العصفور بالمناسبة كأنه منظف بشكل يومي، يلمع. نعم. لا تكون سامة بطريقة، ممكن طبعا بعض الأشجار السامة موجودة في البيوت، لكن بطريقة ممكن تؤذي الأطفال. نعم. لا تكون جوارة، وهنا مهمة هذه جوارة، بمعنى أن شدة البرد إذا وصلت درجة الحرارة في المربعانية 0 أو 5 تحت الصفر وعمره 5 سنوات، فجأة تموت وتخسر كل شيء. أو أن تكون لا تتحمل درجة الحرارة العالية، وهذه أخطر من البرودة، عندنا درجة الحرارة العالية، ثم تموت وتشيله وتخسر جهد 3-4 سنوات. بالمناسبة عندما يخرب عندك المكيف كلفك 2000 ريال، خلال العصرية ترميه وتشتري واحد ثاني وتنتهي المسألة. لكن الشجرة لا، راح تبدأ من جديد وتنتظر 5 سنوات على ما بال تكون كما كانت. نعم. فلا ما تكون جوارة، وما تكون أيضا زي البرصوبس من النوع اللي سهل التكسر، إذا جاءت عواصف وكذا انكسر، بعدين تخسر الجهد والمال والماء أيضا والفائدة حتى. طيب، بس يعني واضح أنه باين لك أنها صعبة اللي المسألة على الناس الحين. شلون أعرف أنه هذه كذا وتبغاني أعرف مدري شلون؟ واضح أن المشاكل عندنا في السعودية دمار.
يعني ما عمره مساعده أحد في شيء، يعني المسألة معقدة من كل مكان. لذلك تخرج مني كمواطن ومنك وتكون معلقة في رقبة البلدية، تضع أكواد معينة في مثل هذه المسائل. إذا البلدية عندها الرغبة في هذا، وانظر إلى شروط البلدية ومتابعة البلدية في بعض المخالفات التي في الواقع يشكرون عليها من أجل حمايتك كجار أو كمار أو كسائق، شروط صارمة على المقاولين وعلى أصحاب الفلل، شيء يثلج الصدر. أضيفوا أكواد، أضيفوا شروط فيما يتعلق بالزراعة، وافرضوها على الناس. تقول عندي فاتورة بالكاد أسدد شرب وطعام ووضوء، تبي تحط لي أيضا الأشجار. نقول لا تقلق، أنا من عام 2006 تقريبا صرفت مياه المكيفات السبلت وبعض المغاسل وغسيل الملابس، صرفتها إلى خزان أرضي خاص مباشرة. الخزان هذا يطلع إلى ري الأشجار صب الريجيشن من تحت الأرض، بحيث أنه ما يتعرض للتبخر، ولا أيضا تخرج الرائحة. إذا كان في رائحة ما تخرج الرائحة. مثل ما قلت لك، مو دورة المياه، لا، المغاسل للوضوء، مكيفات السبلت، غسيل الملابس، مياه هذه صالحة للري بالمناسبة، هذه صالحة للري. وبعدين أنا راح أروي فيها أشجار غير مثمرة. وحتى لو أرويت مثمرة، كثير من النخيل بالمناسبة، وأول قديم الترنج والسدر اللي هو النبق، وكثير من الأشجار الفاكهة التي توكل ومنها النخلة في المنازل، والله يكرمكم البيارة تحتها. هو ما فكر التفكير هذا، نازله إلى البيار، الأشجار والعروق، ومع ذلك ما عندك إشكالية. يعني في تنظيف ذاتي وفي تعقيم ذاتي والتربة وما شابه ذلك. لكن نقول لا تقلق، إذا زرعت راح يكون المياه شبه الرمادية هي التي تروي، هذا بالفلل الجديدة. أما القديمة عندك أكثر من حل. يا إما تصرف مثلا غسيل الحوش إلى خزان معين وتروي فيها الأشجار. حين ما نحتاج أخوي عبد الرحمن إلا 4. إذا عندك مثلا سور بعرض 30 مثلا 40 متر 50 متر، يكفينا 4-5 أشجار. 4-5 أشجار يعني ما تحتاج مياه كثيرة. وبعدين عندك 3 أشهر 4 أشهر في فصل المطر ما تروي، وبعد 3 سنوات 4 سنوات قفل الموضوع. أنا عندي الأشجار أمام المنزل سنوات، طبعا غطت حتى السور، والمنزل لا تشاهده باخضرار وجمال. ويأتين من الضيوف كل مغرب ولله الحمد ما يتجاوز من 2000 ضيف، متمثل بالعصافير والحمام، وخلها ترقد وتنام في أوكارها في الأشجار. في البيت كلكم متفقين على أهمية الأشجار ولا في أخذ جد؟ يبقى الزوجة والأولاد جزء من الثقافة السعودية، حطيت ما حطيت ما تعنيهم. يعني ما وجدت منهم لا معارضة ولا تشجيع، لأنه مو التوجه هذا ما يعني كثير من الناس. لكن تجده في دول أخرى لا، لدرجة أن الدول التي هي مفعمة بالخضار والأشجار وبالأنهار يبذلون في الويكند ساعات. تجد أنهم حتى يلبسون اللبس الخاص حق البستنة، ومعهم الأجهزة، وكأنهم يعني كان مؤسسة خاصة، وهو عنده مقدمة تقريبا 5 متر ب10 متر، ومبسوط على قضية الزراعة والاهتمام. الثقافة هذه يودنا الحقيقة تزرع من الصغر عبر التعليم وعبر الإعلام وعبر الخطب، وهي مقرونة بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. وأتوقع إذا كانت برضو حتى
المدارس كان فيه تشجير، ساهموا كذا وزارة التعليم دعم كذا، طلبت خلت الطلبة يشاركون في زراعة الأشجار في المدارس. واضح إنه من الرياضة الخضراء جزء من المشروع إنه التشجير، وما ودك برضو المدارس إنها بس تشجر من الحكومة فجأة يلقون المدرسة، خلي الطلاب يشاركون فيها، أكيد. يهتم في التشجير، يشوف الشجرة قدامه تكبر، ممكن يا هذه سلام. العلاقة تصير أكثر. لما أحيانا نقول إن التشجير، هل التشجير لو شجرنا هل ممكن هذه صارت الرياض مثلا، أصبحت رياض أو أي مدينة أخرى مثلا في السعودية، هل بس إن الرياض لأنه الغبار، فهل التشجير ممكن يحد من شكل الغبار ولا ما له علاقة؟ واضح أن الغبار من الأشياء اللي مهلكة في الرياض ويكرهون أهل الرياض، تزعج أهل الرياض، أخطر حتى الشرقية أتوقع. نعم، أخطر ظاهرة أخوي عبد الرحمن جوية في المنطقة، مو فقط في المملكة العربية السعودية، هي العواصف الغبارية. العواصف الغبارية مزعجة جدا. نتحمل الحر إلى 60، ما عندنا مشكلة، نتحمل شح الأمطار، نتحمل شدة البرودة، إلا العواصف الغبارية. العواصف الغبارية إشكاليتها أنها تسرح وتمرح في ما بين المحيط إلى الخليج، ومن جنوب تركيا إلى عدن. كل المنطقة هذه منطقة عواصف غبارية. لا تستطيع من خلال تسجير الرياض إلى أنك تحد من هذه العواصف الغبارية، بمعنى أنها قادمة من برا الرياض، وارتفاعها أحيانا يصل إلى كيلو في السماء، وبالتالي لن تستطيع الأشجار صد هذه العواصف الغبارية التي تأتينا في السنة بالعشرات. وأحيانا يكون تشكل وتخلق هذه العواصف من بادية الشام ومن العراق ومن الشمال الشرقي السعودي، فتأتي تكنس لك الغبار مرورا بالدهناء حتى تصل طال عمرك إلى الرياض، وتضرب الرياض وتؤثر على الرياض، ومن ثم تنتقل إلى الأفلاج وإلى الربع الخالي إلى عسير وحتى جبال السراوات، وأحيانا تتجاوز البحر، بحر العرب، وتدخل إلى بحر العرب. عواصف كونية كبيرة تحتاج إلى الحقيقة حل واحد يحد منها بنسبة تصل إلى 95%. إذا أنتم مستعدين إلى أنكم تتخلصون من الغبار، بل يمكن إلى 98%، وما يجيكم الغبار أبد، ونفتك من مسألة الربو ومسألة الأسمى والمشاكل في جهاز التنفسي وامتلاء الطوارئ. من جنوب تركيا إلى عدن ومن الخليج إلى المحيط بلطو. تستطيع؟ لا ما حد يسويها ليش؟ طبعا هذا جنون، ضرب من الجنون، فما نستطيع أننا نلغي الصحراء اللي الله قدر سبحانه وتعالى. لكن هناك عنوان آخر، كيفية التعايش مع العواصف الغبارية، كيفية التعايش مع العواصف الثلجية هناك في شمال أوروبا. عرفوا كيف يتعايشون، كيف يتعايشون الناس مع الزلازل، حتى غيروا أكواد بناء الأبراج مع وجود الزلازل شبه أسبوعية أو شهرية. نعم، إن عندنا عواصف غبارية، لكن تجد الإنسان ينفق عشرات الآلاف في ديكورات المنزل، ومن ثم يأتي يحط لي النوافذ السلايد، ومصانع هنا الله المستعان عندها الكثير من التخلف. ممكن تدخل الحشرة ما بين السلايد، وانت عندك حر شديد وبرد شديد وعندك عواصف غبارية، المفروض ما تفوت عليك. أنت كمواطن ما لك شغل بالموضوع ذا. المقاول ما له شغل في الموضوع، المهندس ما له شغل في الموضوع، الجهات المعنية يحطوا اشتراطات، لابد تتدخلون. لا تجعل الناس تخسر أموال، لابد من التدخل. أنت لا تفترض أن كل الناس فاهمة في البيئة، لا تفترض أن كل الناس تبي يعني انظر إلى السيارات، ما أجمل السيارات. نجي أنا وياك إلى GMC ولا فورد ولا تويوتا، عندي 4 أصناف، 4 فئات على حسب ميزانيك،
نشري السيارة جميلة رائعة في المقدمة، في المؤخرة، في الداخل، في اللون، في التقنية، لأنك أنت يا عبد الرحمن وأنا عبد الله ما تدخلنا في هندسة وصناعتها. ولا لو وقف الموضوع عندي أو عندك والله ما نشتهي نشوف سياراتنا. ممكن تحط لي 3 كفرات في المقدمة وكفر في المؤخرة، وتحط اسطب أبيض في الخلف. ليش؟ لأنه مو تخصصي. تركنا المجال هذا للمتخصصين وهم كثر، فجاء المنتج والمخرج جميل ورائع ومقبول. أما في منازلنا مع الأسف كل واحد يبني منزله بنفسه، المدرس والزارع والنجار والمهندس والطبيب، اللي يفهم واللي ما يفهم، كل يبني بيته وفق تفكيره ومتطلبات زوجته. وبالتالي صارت عندنا المخرجات مزعجة وغير متناغمة مع البيئة. عندك الباب الفلة حيكون عنده باب، بابين، 3 أبواب، تجد أن أسفل الباب ممكن يدخل الضب. يعني كيف تفوت على مقاول شغال 30 سنة في الموضوع هذا؟ كيف تفوت على مهندس سعودي يعرف بيئتنا؟ فيدخل الغبار إلى المنزل ويؤثر على الأبناء والبنات اللي عندهم الربو، ويضيف لهم أعباء بالتنظيف ومشاكل وعواصف تترى. نعم. وتجد أنهم كلفوا ديكورات، دعنا من ديكورات المجلس، خلينا نخش دورة المياه عزكم الله. تجد أنه حاط ألاف مؤلفة بدورة المياه وهي دورة مياه، وما أحسن إحكام إغلاق النافذة ولا الباب. ما ألومك كمواطن، أنا ألوم المهندسين، المقاولين، الجهات المعنية. العواصف الغبارية لازم نتعايش معها في بناء فلل ومنازل، نعم، وأبراج محكمة الإغلاق. أنا في وسط العاصفة إذا عندي وفي السيارة بالمناسبة، إذا هبت العاصفة الغبارية وعندك منزل كلاسيكي تقليدي، اقفز مباشرة داخل السيارة. السيارة أكثر إحكاما من المنزل. تخيل، بالذات الياباني. أما الأمريكي تلقى عليه يعني مو محكم الإغلاق لأسباب صحية، يعني ممكن يدخل عليك الغبار قليلا. فالسيارة أفضل مكان للجوء. وأنا اقترحت شيء سميته الغرفة النقية في مواجهة العواصف الرملية. أي إنسان عنده، لأني دخلت بيوت والله يا عبد الرحمن عام 2006 ضربت القصيم، كتبت فيها صفحة كاملة في جريدة الرياض، عاصفة غبارية قسما بالله قلبت النهار مو إلى ليل، يا ليته الليل أولع الإضاءة وأشوف 100 متر 200 متر، أقول لك ما تشوف نهاية كبوت السيارة. 100 متر ما تشوف، لأن حبيبات الرمل حتى الخشنة عالقة، فما بالك دخلت في منزل كان مستأجر ذاك الوقت، والله إني أشوف الغبار في الجو بيني وبين أولادي داخل المنزل. فهذه الاشتراطات اللي المفروض تكون في المنازل من أجل مواجهة العواصف الغبارية. إذا عندك مريض في الربو، ضع له غرفة، تخلى عن المكيف الشباك، مكيف الشباك، ضع سبلت اللي له تقنية الفلاتر، ضع جهاز التقنية، تقنية الهواء الداخلي، غير كل الفرشات إلى أن يكون سيراميك، الجلسات يكون جلد ما يكون مخمل، الستائر يكون خشبية سلايدات أو ألمنيوم ما يكون أيضا من القماش. الباب وما أدراك ما الباب، يكون الباب جاي من المصنع مو من المنجرة. دائما المناجر ما يعتنون بالعتبات السفلية، دائما العتبة السفلية ما موجودة. المفروض العتبة السفلية مثل العتبات 3 المتبقية، وهناك الربل عندما أغلق الباب يكون مثل باب الثلاجة ومثل باب السيارة، بمعنى لا يدخل نسمة هواء إلى الغرفة النقية. وخلى المريض
يجلس أثناء هبوب العاصفة 24 ساعة أكثر أقل وعنده كل شيء تمام، أو أنك توديه للطوارئ. أنت بين خيارين، وخذ من المشاكل اللي راح تواجهكم مضيعة الوقت. تقول أضع غرفة نقية. يوم اقترحت الاقتراح هذا قالوا الناس عطنا سكن وعطنا إحنا بشقق وما شابه ذلك. بإمكان حتى الشقة بإمكانك أنك توفر في غرفة النوم، وما لا يدرك كله لا يترك جله، توفر جزء من هذه الأمور. أيضا في المدارس، لأن أحيانا تضرب العواصف الغبارية في الفترة الصباحية. أختصر وأقول بناء المنازل عندنا في السعودية يجب أن يخرج من مزاجي ومزاجك. نعم، وتبنى المنازل وفق نماذج معدة سلفا. أنا أجي وأشتري النموذج رقم 7 ولا يناسب النموذج رقم 7 بميزانيته وبعدد أفراد العائلة، ومن ثم تأتي الشركة الفلانية المتخصصة وتبني البيت هذا اللي لو بنيته أنا راح يكلف ربما 1.5 مليون، لكن الشركة ربما توفر لي 500,000 لأنهم متخصصين. الأمر الثاني راح أجي لوظيفتي وأنا مرتاح، وما راح أتغير من الوظيفة، وما راح يرفع ضغطي النجار، وما راح يطال عمرك يرفع سكري الحداد. ومو كل يوم وأنا جالس في يعني أشغلت الناس في عمارة المباني. أي إنسان عمر لنفسه تجد فيه مشاكل مرضية بسبب مواجهة العمالة وغير مختصة، وبالنهاية يكون المخرج سيء المخرج. هم بعدين إذا رحنا يمين يسار يزين بيوتهم ويجب ورا بيوتنا ما بكذا، لأنك أنت اللي بنيه وذاك مهندس وشركة اللي بنته. على سبيل المثال في المجمعات السكنية سواء كانت عسكرية في المدن العسكرية في السعودية أو في الجبيل أو في ينبع، انظر كيف كانت المخرجات جدا رائعة وجميلة، وراح توفر جهد ومال على المواطن. وأيضا الجهات الحكومية اللي أنا أشتغل فيها أيضا موظف يأتي وذهنه صافي وغير متعب ومو قلق، مو قلبه معلق في عند العمال هناك. نعم، هذه جميلة. حتى ممكن أصلا داخل المنشأة نفسها، يعني إذا ما كانت في اشتراطات. أنا أتصور كذا إذا نبغى نبني، أنا أول مرة أسمع بالفكرة ذي، بس أتصور إذا نبغى نسويها افترض إنه يعني اليابان ما كانت تبني هذه، إنه أنا أروح أسوي البنيان حقي كذا، إلا لو إنه إرادة حكومية إنه يكون بهذا الشكل. يعني هي أنا ما أقدر أعرف، يعني بيتنا واضح يعني كذا كل ما جاء غبار أمي تجلس بهذل علشان ما يدخل غبار في البيت. ومع ذلك ما يعني هي إذا ما كان الناس مثلا فيه هيئة المواصفات والمقاييس ومدري شلون، فيه أنظمة وفيه هيئات مختصة بالموضوع، اللهم من عليها أنها تضبط هذه المسألة. وأتصور أن هذا اللي المفترض أنه يخلي الأزمة أزمة، يخفف من هذه الأزمة. بس أنت تشوف أنه ما في حل للغبار إلا أنه نتعايش معه؟ نعم، أحسنت. نرجع للغبار، ما في حل إلا أن نتعايش معه، والتعايش يكون مثل ما قلت لك تحصين المنزل بشكل علمي، وأيضا المدارس وغيرها من الدور والمساكن والجهات العمل الأخرى، وتقليل الغبار المحلي. أنت ذكرت مثال في الرياض لو وضعنا حزام دائري عرضه خلينا نقول مثلا نصف كيلو، يطوق الرياض 60 في 60 كيلو طول وعرض، ومدينة كبيرة. لو طوقنا الرياض بهذا السوار الأخضر الجميل، وما أبغى منك ولا قطرة ماء، لا من البحر ولا من المياه الجوفية، عطني ميناء اللي يدك في السهبة وفي جنوب الرياض من عشرات السنين. هذه حنيفة، مياه خسارة الحقيقة هذه تروح من هذا الماء. أنا أشكل لك الغابة وتعطيني إياه فقط لمدة 5 سنوات، بعدين خلاص قفل
والدليل على ذلك انظر إلى الأشجار في الصحراء، لا يوجد أي مصدر ماء غير الأمطار الشحيحة، ومع ذلك هي باسقة ووارفة الظل ومقبولة. تخيل 5 سنوات والرياض مطوق بحديقة صحراوية راح تخفف عليك حركة الرياح وتخفف عليك الغبار نسبيا. هذا من جهة. من جهة أخرى اللي كثف عندنا العواصف الغبارية الأولين والكبار كلوا ما كنا نشاهد هذا الظلمة الشديدة هذه، ما كنا نشاهدها. يعني أنا أتكلم عن تاريخ لحقت عليه، يعني في التسعينات مثلا يوم كنت في الابتدائي ما كانت تجي هذه، ما كانت الشيء يعني نعلق الدراسة من أجل الغبار أو نلغي مباريات أو نلغي يعني مناسبات خارجية. الآن كثير من الناس سواء في الواتس أو في اتصال أو في تويتر، عبد الله عندي مناسبة خارجية في الوقت الفلاني وخايف من الغبار. فعلا ممكن يجي الغبار يخسرك آلاف وتتفشل مع الجمهور. ما كنا نأخذ حساب عامل الغبار قبل 30 سنة. وش اللي تغير؟ اللي تغير شيء في الأرض وشيء في السماء. اللي في الأرض هذه ربما البعض يستغربه، ولكن هي الحقيقة اللي ما يرغب بعض الناس الاستماع لها، لكن أنا وياهم في الميدان من أراد أن يتحدى. البعير البعير سبب من أسباب العواصف الغبارية. يجي واحد مستعجل يقول يا أخي البعير مذكور في القرآن، وراك على البعير أنت تحارب البعير، حتى إبليس مذكور في القرآن. هل معنى ذلك مذكور في القرآن أنه كله إيجابي؟ لأن أنه مذكور في القرآن تضع لي أكثر من 1.5 مليون رأس من هذه الديناصورات العظيمة التي في الواقع لا يتناسب الغطاء النباتي البري في المملكة العربية السعودية مع هذه الأعداد الضخمة من الإبل، فضلا عن المواشي، والتي تربى مو من أجل اللحم، من أجل الشو فقط، يعني مهايط تمام، وأحيانا تجارة، وأحيانا يقول والله يعني وناسة وإلا هواية. ما نقول شيء، هواية راسين 3 رؤوس 5، لكن هواية عندك أكثر من 500 رأس، وتطلق على مساحة أكبر من مساحة الرياض، تقوم بحصد سلمك الله الغطاء النباتي من جذورها. وأهل الحلال بالذات الإبل لا يعترفون، ما وجدت واحد يعترف، وأنا وياهم في تحدي، والكاميرا موجودة والصور موجودة، ويقول لك أبد المشكلة من الغنم. أهل الحلال هم اللي والمواشي هم اللي غيروا في الغطاء النباتي. البعير وش حليله يجي ويخمط خمطة بسيطة من الغضات ولا من السدر ولا من كذا ويروح يكمل من الأشجار. مو صحيح، أبد مو صحيح. والوضع في استراليا الناس هناك علماء وأبحاث وأموال تدفع للأبحاث هناك، وجدوا أن البعير أكثر إفسادا من غيره من الحيوانات. ربما العبارة ذي تزعج بعض الناس، لكن نتحدث عن الواقع. الإبل أمرنا بالنظر والتأمل فيه، وهو الحقيقة أيقونة الشعوب الصحراوية ومنها المملكة العربية السعودية. نتغنى بالإبل وتراثنا وتاريخنا، نضع المسابقات فيه، كل هذا على العين والرأس، ما عندي مشكلة، لا تفهم الغلط. أنا بس أقول بدل 1.5 مليون اللي عندنا ذولي، الله لا يهينكم قلصوه إلى 100,000. تقول والله أنا عندي رغبة أربي الإبل، الله لا يهينك عاملين زي البقر، سكر عليهم في المزرعة، اشتري لهن علف على حسابك. وبما أنه الآن مسموح أنك تزرع أعلاف بنسب معينة من قبل الزراعة، ممكن أنك تعلف إبلك بالمزرعة، لا تطلعهم برا.
لأن المراعي الخارجية من ملكك، الكلأ للجميع، وأنت في هذه الأعداد المهولة في الإبل بالدرجة الأولى ثم المواشي بالدرجة الثانية مسحتوا لنا الأعشاب. العشبة الفلانية لو تركتها حتى تزهر ثم تيبس وتصفر تصبح زي الهشيم، ثم الواحدة تعطين 100 200 300 شجرة من البذور اللي بالكاد تشاهد البذرة، فبالك أعداد غفيرة من الأعشاب تركناها لمدة 5 سنوات أو أكثر، ستعود أرضنا كما كانت قبل عدة عقود، ومن ثم تأتي الرياح بسرعة 25 كيلومتر في الساعة أو 30 ما تستطيع أن ترفع لك الغبار، بمعنى أن الرياح ستجد مقاومة من سطح التربة. سطح التربة قاسي، سطح التربة موجود فيه كاسرات الرياح المتمثلة بالرمز وبالإرطة وبأنواع الأعشاب البرية الدائمة أو الموسمية، لكن جاء بعيرك وكنس هذه كنس تمام. وتقول والله أنا وش عندي يعني أعلف حيواناتي من جيبي وما شابه ذلك. هذه أمور أخرى، هذه أمور أخرى. أنا أتكلم من ناحية علمية أن الرعي الجائر عرى الأعشاب فضلا عن الأشجار، جعل سرعة الرياح اللي ممكن أنها تشكل لعاصفة غبارية عندما كانت مثلا 30 كيلومتر في الساعة، الآن لا، يكفي 20 كيلومتر في الساعة، ولو تمادينا أكثر ممكن أقل من 20 كيلومتر في الساعة. فمن الجانب هذا أنا أغير. هذا اللي دعا أستراليا أنها تقتل الإبل؟ لا، موضوع أستراليا مو العواصف الغبارية، موضوع أستراليا أن زادت الأعداد، صار ما في توازن، لأنه مستورد الإبل مجيوب من الهند، ما في توازن، فطغى الإبل وأصبح يعني شبه احتلال على حساب حيوانات أخرى. وأي ينابيع طبيعية في الصحاري الأسترالية أيضا على حسب عبارتهم، البعض يمكن ينزعج بالعبارة هذه، أنه يفسد الموقع اللي فيه ينابيع. على أي حال هذه بس اللي يقول لك إنه هذا مو بصحيح. يعني الجزيرة العربية لم تشهد العواصف مثلا حتى اللي تأتي مثلا في البحار والمحيطات، يعني في بحر العرب والمحيط الهندي وفي الخليج العربي، لم يشهد من قبل اللي صار. نشوفها في خليج في عمان وكيف يعني هذا اللي صاير. وش جاب البعير الحين في المحيط الهندي؟ ما جاء. أحسنت. مع ذلك العاصير جت بشكل لم يسبق له مثيل. ما دعا اليوم نشوف حتى جرات ونشوف أشياء جديدة على مستوى مثلا الجزيرة العربية. فيمكن أنك أنت زعلان مع البعير. قبل أخي عبد الرحمن، وش عنوان اللقاء هذا؟ أنا؟ إيه ما أدري ليه. أنا أسأل. نحدد بعدين. لا البيئة. لا مو البيئة. لا عنوان البودكاست حقك هذا وش عنوانه؟ فنجان. نبي فنجان قهوة الله يهينك. أبشر. إيه أنت مسميه بالاسم ولا قهوتنا؟ طرح جميل ومداخلة جميلة. العواصف الغبارية أخوي عبد الرحمن، جزت لي قهوتكم. العواصف الغبارية ما تتشكل في البحار والمحيطات، هي تخرج طال عمرك. معظم العواصف في منطقتنا تخرج ما بين العراق والحدود الشمالية الشرقية من السعودية، وتضرب حفر الباطن. لذلك حفر الباطن يعاني معاناة، حتى سميته بوابة العواصف الغبارية. يعاني معاناة من المواقع الشمالية شمال الحفر الباطن. فتأتي من هذه الصحاري اللي حاصل طبعا في العراق وفي الشام نفس اللي حاصل عندنا إلى حد ما، لكن هنا الأكثر في السعودية. فتفسير يسلمك الله أن العواصف التي تتشكل هنا هي التي تذهب للبحار. الصحراء الغربية بالمناسبة الموجودة في الجزائر والمغرب وأجزاء من ليبيا، هذه تصدر الغبار فوق المحيط الأطلسي وتصل إلى فلوريدا
الجانب الآخر من المحيط، بل وتذهب إلى حوض الأمازون في الجنوب، في أمريكا الجنوبية. كما أن العواصف الغبارية في السعودية تغذي البلانكتون في بحر العرب وفي المحيط الهندي بالحديد والفسفور بمعادن تخصبها، فتأتي الأسماك فترعى من هذه الكائنات الحية، فيكون مرعى خصب. هذه بالمناسبة من فوائد العواصف الغبارية اللي قدر الله سبحانه وتعالى في كوكب الأرض قبل أن يأتي البعير، قبل أن يأتي الإنسان، كما هي موجودة بالمناسبة في كواكب أخرى مثل المريخ. لكن البعير يشكل جزء لا بأس به من الأسباب، وكذلك المواشي. والسبب الجوي الذي ذكرته هو التغير المناخي. أصبحت العناصر الجوية من مطر وحر وبرد وضغط جوي ورياح وصواعق وبرد أصبحت أكثر عنفا مما هي عليه قبل عدة عقود، وما ذاك إلا بسبب التغير المناخي الذي يشهده كوكب الأرض. وبالتالي سرعة الرياح ساهمت في تكوين هذه الظلمة التي تتكرر علينا بين الحين والآخر. هذا جانب سماوي يضاف إليه الجانب الأرضي، والله أعلم. أنت لما تقول سماوي هل تقصد أنه رباني ولا من السماء؟ كلها رباني، الأرضي والسماوي كله رباني وقدر من الله سبحانه وتعالى، ولكن قصدي يعني سبب سماوي اللي هو الغلاف الجوي. ممتاز. طيب أنا بجي مدخل جيد للمناخ، تغير المناخ والاحتباس الحراري. بتصور أنه إحنا ذكرنا كذا واضح أن عندنا مشكلة في الأمن المائي في السعودية، عندنا التشجير، عندنا التصحر، الغبار، العواصف اللي تضرب بالخليج يمنة ويسرى، والعواصف اللي جالسين نشوفها بشكل لم يسبق لها مثيل. واليوم كل العلماء يخوفون من مسألة التغير المناخي. كيف تقدر تشوفها اليوم إذا هذا إحنا اليوم نتكلم في 2020؟ إحنا في 2020 ولا 2020؟ واضح إني ضيعت السنوات. إذا نتكلم في 2020 نتكلم عن هالأزمات اللي إحنا نعيش في عندنا، سواء ما أتوقع أنه التغير المناخي كله إلا بفعل الإنسان. فنجي إذا جينا اللي جالس في السعودية مثلا من إنه كميات المياه أقل، ما أدري شلون، فهم، التشجير أقل، النفايات اللي جالس يصدرها الإنسان كثيرة مثلا في السعودية. إذن عندنا برضو اللي جالس يصير على مستوى العالم، اللي جالس يأثر على كل الكوكب من كل اللي جالس الدول المتقدمة والنفط ومدري شلون، وكل هالاستهلاك اللي جالس يصير. إذا هذا اليوم وانت خايف، كيف بنصير في 2050؟ خلينا نرجع على موضوع 2020 وأيضا 19. أحيانا سبحان الله تحصل حتى عندي، يعني تنسى التاريخ، تنسى السنة، وهذه ما كانت موجودة قبل سنوات بالمناسبة. لكن إيقاعات الحياة اليومية السريعة جدا والدقة في المواعيد وكثرة اللقاءات وكثرة الإنتاج، أصبح الإنسان ينتج أكثر مما كان أول. بالمناسبة ممكن وأنت نازل في الدرج تقوم بعملية عبر جوالك، كان أول تجلس طحوية عشان تكتب الخطاب وتذهب للبريد وتضع الطوابع البريدية عشان تنجز رسالة. هذه جعلت الإنسان حتى السنة ينساها بسرعة إيقاعات الحياة. أما التغير المناخي فهي أزمة عصرية عالمية، لدرجة أن المؤتمرات العالمية الاقتصادية والسياسية لم تكن بنسبة المؤتمرات التي تحشد من أجل التغير المناخي أو يوم الأرض. أحيانا يجتمع أكثر من 190 رئيس دولة من أجل البحث في مسألة التغير المناخي. ما الذي حصل في كوكب الأرض؟ كوكب الأرض الآن يعاني من الجلوبال وورمنج، الاحترار المناخي بسبب غازات الدفيئة مثل ثاني أكسيد الكربون، وأيضا الميثان وغاز CFC وغيره من الغازات. الله عندما خلق هذا الكوكب
ويقدر العلماء أن عمره 4.6 مليار سنة، وما جينا حنا إلا بالساعات الأخيرة من هذا الكوكب. خلقه الله سبحانه وتعالى، فلما وصل الكوكب إلى أنه يتناسب مع هذا المخلوق المتمثل الإنسان، جاء الإنسان. فتركيب الغلاف الجوي بغازاته وعناصره مقدرة بتقديرات إلهية كونية، فيأتي الإنسان ويفسد في هذا الأمر ويتدخل في تغيير التركيبة. لا تلوم إلا نفسك. نحن منذ أن بدأت الثورة الصناعية من أكثر من 7 عقود ونحن نواصل تلويث كوكب الأرض عبر الطائرات والسيارات والمصانع والغواصات والسفن. بالمقابل نقوم بقطع الغابات والأشجار وتقليص رقعة الغابات التي هي رئة الأرض. وبالمثال يتضح المقال، مثل إنسان جالس يدخن 4 سجائر دفعة واحدة بالشكل هذا، تمام؟ شره في التدخين، في المقابل ما يمارس رياضة، يأكل منفطحات وينام. يعني لا هذه ولا ذي. اللي صاير في الأرض نفس الشيء، نقطع الغابات ونلوث الكون. الغابات هي التي تعالج المشاكل اللي أنت تلفظها، وبالتالي فقنا متأخرين في الواقع يعني أتكلم عن مستوى العالم. فبدأوا في عملية الاستزراع الصحاري الممطرة، وتدخل الإنسان في تغيير خريطة الصحاري وخريطة الغابات الاستوائية، الحفاظ عليها والتشديد في الموضوع هذا، خاصة في حوض الأمازون أو في جهات السافانا وشبه الصحراوية في عملية استزراع الأشجار حتى يقومون بعملية التوازن قدر الإمكان. ارتفعت الحرارة لأن الغازات تغيرت وتغير علينا المناخ، ذاب الجليد في القطبين الشمالي والجنوبي، أيضا قمم الجبال مثل كليمنجارو وهيمالايا وأيضا جبال الألب وغيرها من القمم الثلجية في هذه الجبال المرتفعة بدأت تذوب. ما السبب يا ترى في هذا؟ من المتسبب في هذا؟ هل هو الإنسان أم الشمس؟ نسبة ضئيلة لا تصل إلى 3% من العلماء يقولون أنه بسبب الشمس، وهذه قضايا تتعلق بالأشعة الشمسية القادمة من الشمس، وهذا أمر يتكرر عبر أزمنة وأحقاب. وسبقا حصل لكوكب الأرض في بداية وجود الإنسان وقبل وجود الإنسان، لا سيما أن تاريخ الأرض المناخي مسجل ومشاهد عبر الأشجار وعبر أيضا طبقات الثلج المتراكمة والغائرة في القطب الشمالي وعلى وجه التحديد الجنوبي. لكن 97% من العلماء يقولون لا، الإنسان هو السبب، والنشاط البشري هو السبب الذي جعل ثاني أكسيد الكربون يرتفع بهذه الطريقة، وهو الذي يحبس أشعة الشمس أن تخرج إلى الغلاف الجوي. المفروض أن أشعة الشمس تضرب الأرض كأشعة ذات موجة قصيرة ثم تتحول إلى موجات طويلة فتحبس جزئيا عشان ما تتجمد أنت أيها الإنسان والحيوان والنبات. ولكن اللي حاصل أن نسبة الاحتباس زادت عما قدرها الخالق سبحانه وتعالى، فحصل هذا التغير. هناك معارضون غير مختصين وينكرون هذا ويقولون وراء الأكمة ما وراءها، وهذه مؤامرة من أجل الضريبة على الوقود الأحفوري وما شابه ذلك. سنة مقلة المعارضة على مستوى العلماء كما ذكرت لك 3% ما يشكلون شيء، لكن عامة أن الناس البعض يدندن حول الموضوع هذا. حين نقول لا تدرس ولا تبحث ولا تقرأ، الله لا يهينك، في جوجل
انظر إلى الصور الملتقطة بأزمنة مختلفة إلى جبل معين، ستجد أن نسبة الثلج والجليد تتقلص سنة بعد أخرى وعقد بعد آخر. هذا أكبر دليل على أن درجة الحرارة مرتفعة. شيباننا وكبار السن ما كانوا يشهدون هذه الحرارة الشديدة. بالمناسبة عام 1970 في حائل ما كانت تسجل درجة الحرارة 45 إلا يمكن أسبوع فقط. الآن أكثر من 3 أشهر. أكثر من 3 أشهر. طيب تدري أنا ودي أني أنا بصدق ماني ببحث عن جوجل. وأتوقع مشكلة التغير المناخي والاحتباس هذه إنه الناس ما تنتبه لها أو تعطيها اهتمام لأنه ما يقدر يشعر فيها. طيب أنا بأخذها لأني أنا مصدق، بس قل لي لو استمرنا على ما استمرنا عليه كيف بنصير في 2050؟ وش اللي بيصير لي أنا كواحد جالس في الرياض؟ وش بيتغير علي؟ كم أن ما اهتميت وش علي من سواليف الاحتباس الحراري والتغير المناخي ولا أبغى أسوي ولا شيء. الموضوع بين الصعوبة بمكان لدرجة أن الكمبيوترات السوبر كمبيوتر التي صنعت، أكبر كمبيوترات في العالم لم تصنع للطب ولا للفضاء ولا للتجسس ولا للاقتصاد ولا لأي شيء. أكبر كمبيوترات مصنوعة من أجل المحاكاة للغلاف الجوي، يعطونك الفوركاست اليومي أو الأسبوعي أو الشهري، وحتى أيضا شيء يتعلق بعقود قادمة. فهذه الكمبيوترات وهذه النتائج تنبئ أن درجة الحرارة سوف ترتفع في نهاية تقريبا أو منتصف هذا القرن إلى ما بين 1.5 درجة تقريبا إلى 3 درجات. هذا المتوسط. وإذا المتوسط ارتفع بهذا المقدار معنى ذلك الناس اللي تشهد 46 47 في عز الظهر هذول راح يقفزون إلى 50 51 52. فدرجة الحرارة ترتفع بوتيرة مزعجة. وإذا أنت أيها الإنسان تحملت الموضوع عبر المكيفات وعبر التأقلم، حيواناتك لن تتحمل، الحشرات لن تتحمل، المحاصيل لن تتحمل. سمعت أكثر من واحد البارح فقط يقول والله عندي الشجرة الفلانية ماتت من شدة الحر هذا الأسبوع الماضي. إذا خسره سنة سنتين، خلاص بدأت بعض النباتات وبعض المحاصيل لا تتحمل هذه الدرجة المهولة. لذلك إذا استمرت الوتيرة على هذا النهج إلى ما ذكرت عام 2040-2050، أتوقع أن الموظفين سيذهبون إلى أعمالهم في الليل في جون وجولاي وأغسطس. نعم، بمعنى أنه راح يكون شغلنا زي رمضان. ما تستطيع أنك تركب السيارة وتلمس السيارة إلا بمداسيس خاصة. مكيف السيارة لن يكون فعال. الطرق مزعجة. فاتورة الكهرباء مرتفعة جدا. فأفضل شيء أننا نتخلى عن درجة الحرارة 50، ربما نصل إلى 50 وتكون طبيعية. بس الحين 50 الآن 50 يعني اليوم تنزل تغريدة أنه في لحظة 50 49.9. 50 خلينا نسحبها على كل المملكة العربية السعودية. ومثل ما تفضلت يعني الآن في جنوب العراق قبل كم سنة 54، في القيصومة 52، يعني ممكن نوصل 60 ولا بس بنوصل 54 سي 53. هذه الدرجتين المئويتين اللي تتكلمون عنها، ولا أنها مضاعفاتها بتوصل لأنها توصل يعني هي درجتين بس اللي بيشعر فيه الإنسان وممكن اللي يصير عليه أنها بتوصل أكثر من كذا ولا؟ طبعا إذا وصلت إلى المحطات القياسية المعيارية إلى 50، معنى ذلك أنه في السيارة وفي أجهزة القياس اللي موجودة في الشارع وغيره تضيف له 5 درجات 6 درجات. نعم. فإذا كانت درجة الحرارة في طريق الملك فهد مثلا 56، ما يستطيع الإنسان أنه يخرج. فيها كلفة عليك وعلى الآلة وعلى أجهزة التكييف اللي ما راح تكون. وبعدين أنت عندك في مكتب، لكن غيرك يطلع ويخرج من مبنى إلى مبنى
وبعض الأعمال من حراسات وغيره راح تكون في الهواء الطلق، والسيارات تحتاج أيضا إلى ظل. فالناس سوف تنتقل إلى العمل الليلي حتى تنخفض، خلينا نقول، من 55 إلى 45 وربما 40 في الليل، ولكنها مقبولة. طبعا في حلول بالمناسبة، وإن كنت طلبت في هذا حل غير التشجير والتخدير وغير الحد من غازات الدفيئة. المراهنة في المملكة العربية السعودية على وجه التحديد إلى أن نواجه هذا الارتفاع المهول والمزعج على مستوى الإنسان والحيوان والنبات والآلة، بل وحتى الجماد بالمناسبة. حتى البنيان عندك يتمدد وينكمش ويحصل فيه تصدعات. ما هو الحل؟ الحل طرحته على حكومة دبي بطريقة خاصة، وهي فكرة عندي لدى طالب دكتوراه راح نطبقها إن شاء الله. عمل مظلات عملاقة فوق الأحياء على دورين. فأنا ممكن أضع أبراج مثل أبراج الإنارة التي توجد في الميادين المرتفعة، ثم تنشر هذه المظلات الجميلة بشكلها والبيضاء الناصعة، سوف تجعل المباني تحت سحابة صناعية وتحت ظل سحابة صناعية. ستخفض درجة الحرارة إذا قلنا والله 50 تحت هذه المظلة. أتوقع، والدراسة لسه ما أنشئت ببدايتها، أتوقع أننا سنحصل إلى ناقص 12 إن شاء الله. يعني ممكن تكون 38، تكون ممكن 40. 10 إن شاء الله بإذنه تعالى ستنخفض عن 10 درجات بسبب هذه المظلات العملاقة التي تنصب في فصل الصيف، وإن كانت آلية تنصب مع شروق الشمس وتزال آليا مع غروب الشمس حتى تشاهد النجوم ويكون في حركة للهواء. البعض يقول هذا ضرب من الخيال. طيب لو قلت لك قبل 50 سنة أخوي عبد الرحمن أنك راح تمشي من الشرقية إلى الغربية أكثر من 1000 كيلو، وشبك يمينك وشبك يسارك وشبك في الوسط، وتثبت السرعة على 140، تمام، ومعك جوال تتحدث فيه وتشاهد القنوات الفضائية، تقول هذا وين؟ هذا وين؟ حتى في الطيارة ما يحصل، حتى الطيارة ما فيها قنوات فضائية لايف. الآن شبك يمينك ويسارك وربما إضاءة على الطاقة الشمسية. يعني أنا لا أتحدث عن خيال. حفرنا الأنفاق في دبي، بلطوا البحر وصنعوا جزر صناعية. فهذه المظلات ستكون فوق الأحياء مع الطرق والمساجد. يبقى عندنا مشاكل في الأبراج العالية، هذه خلها على جنب، لكن راح نحل درجة الحرارة. ستبقى سياراتنا في الظل، الأشجار عندنا في الظل. يأتي إنسان يقول يا أخي راح تحرم الشجرة من الشمس وبالتالي راح تموت والثير راح يموت. لا تخاف، أنا وضعها بنسبة 80% الظل، 10% يكفي الأشجار 10%. هذه إن شاء الله إن تمت التجربة، والأخوة المستمعين من أراد المشاركة في تطبيق هذه الفكرة في مزرعته، في استراحته، في مجمعه، في كذا، أنا مستعد التعاون والوصول إلى نتائج ممكن تطرح للجمهور حتى نحول فصل الصيف، ما أقول لك إلى شتاء، ولكن ما يشابه نهاية فصل الربيع. يعني خلينا نقول في أبريل وما شابه ذلك. ممتاز. طيب أنا ودي أتحدى الوقت في موضوع مرة مهم بالنسبة لي، فودي أنهي فيه، بس إني ما ودي نطلع منه لو نتكلم فيه. المناطق الإدارية هو موضوع خارج كذا. المناطق الإدارية، قرأت لك مقالة تكلمت عن المناطق الإدارية في المملكة، وأن عندك اقتراح أنه يكون التحدي إنه نقدر ناخذ السالفة هذه في 7 دقائق أو 8 دقائق عشان 8. أبشر. طيب الآن أعطني وش الفكرة. أنت تقول إنه
إنه إحنا عندنا 13 منطقة إدارية، صحيح. وإنه هذه خطأ، أو ما تدري أصلاً شلون جت، كيف صارت الباحة تحدها مكة من كل الجهات، كيف صارت تبوك ذيلها في ذيل المدينة، كيف صارت شرقية بهذا الحجم. واقترحت بديلاً آخر، فلو تحدثني عن هذا الموضوع. ممكن نستبدل خطأ اللي تفضلت فيه ونقول لا، هو تطوير. دائما العمل يعني يتطور ما بين مرحلة وأخرى، هو مجرد اقتراح من أجل تطوير هذه المناطق التي لم تخضع من خلال الدراسة، كوني جغرافيا ودارس التخطيط، لم تخضع هذه الحدود لا على معايير جغرافية من شلون طيب سلاسل، صارت كذا؟ ولا على معايير قبلية، ولا على معايير أمنية، وبالتالي لا أعلم في الواقع، لأنه حتى إذا أخذنا وفقا للقبائل على سبيل المثال، تحصل القبائل داخلة مع بعض، فحتى معيار القبائل لم يؤخذ. لا أعلم من الذي في الواقع رسم هذه الخريطة، خريطة المناطق، ووضع هذا التقسيم وهذه المساحات وفقا لأي معيار. على أي حال، دعنا من التاريخ والماضي. المقترح أن تكون 21 منطقة. اي نعم. ونخرج بمناطق جديدة، ومناطق كبيرة مثل الشرقية تقسم إلى 3 مناطق: منطقة الأحساء عاصمة الهفوف، وتضم الربع الخالي والدمام وله الجزء الشرقي، وحفر الباطن وله منطقة باسم الباطن. اي نعم. عندك مثلا منطقة الحدود الشمالية تسمى الحدود الشمالية. ليش ما عندنا منطقة تسمى الحدود الجنوبية؟ لماذا لا يطلق اسم للحدود الشمالية؟ هناك أسماء ممكن تقترح بناء على جبل أو وادي أو يعني حادثة تاريخية معينة، فيسمى باسم غير الحدود الشمالية. أوجدنا 21 عاصمة، بعض عواصم جديدة. بالمناسبة العلا يعني الاقتراح هذا قبل طبعا فكرة 2030، والآن يدندن على أن ربما تكون منطقة. نعم، العلا منطقة. حل مشكلة التبوك مع المدينة. عندنا لسان من تبوك داخل على المدينة، ولسان من المدينة داخل على تبوك. عندنا مكة مطوقة للباحة، بمعنى التخطيط الجديد يحاول تدوير حدود أو شكل الهندسي للمنطقة وتوسيط العاصمة قدر الإمكان. هنا أستطيع أسيطر على المنطقة بكافة الخدمات الأمنية والصحية والتعليمية وما شابه ذلك. يسهل علي السيطرة إذا كنت أنا في الوسط، وأيضا يسهل عليك أنت كمواطن مراجعة العاصمة، ما تكون متطرفة وبعيدة. انظر مثلا ما يعني على سبيل المثال جنوب الربع الخالي رجعون الدمام، يعني يقطع جزء من عمان وجزء من الإمارات وجزء من قطر، يصل الدمام. يعني كانوا عابر 3 إلى 4 دول عشان يصل الدمام. لكن أنا ريحت المواطن أني جعلت العاصمة قريبة منه. كذلك منطقة الدواسر أيضا كمنطقة لم أخذ بعين الاعتبار جوانب القبلية. البعض ينزعج من هذا، يقول أنت أعطيتها القبيلة الفلانية وأخذت من القبيلة الفلانية. لو اشتغلت بهذا الذهن وبهذه سلمك الله الخلفية، ما اشتغلت الحقيقة، لأنه لا أخذ حقك وتأخذ حقي، ما في حق. كانت هي جغرافيا؟ لا، أنا قصدي ما في حق. أنت أخي عبد الرحمن لك الحق أنك تسكن في تبوك وفي الرياض وفي القصيم وفي نجران وفي جيزان، سعودي تمام. ممكن تبني هنا وتزرع هناك ويكون لك استراحة هنا ويكون لك متجر هناك. كنا دولة واحدة. صح. نعم. ما تقول والله لا أنت جايين من الشمال لا تجي من الجنوب، وأنتم يا أهل الجنوب لا تجون من الشمال. لا، هذه دولة واحدة. فما أخذت معيار القبلية اللي فيه حساسية شوي بعين الاعتبار. أضف لذلك أني راح أخلق وظائف كثيرة عندما أؤسس 21 عاصمة للمناطق
المقترحة. هذه الفكرة. وبالمناسبة الرياض الآن فيها ربع سكان المملكة العربية السعودية. المدينة ولا المنطقة؟ لا، المدينة. وعندنا 2 مليون كيلومتر مربع للهواء والشمس، يعني تكدسوا الناس في الرياض. لذلك في مقترح ثاني إلى إنشاء عاصمة سياسية للرياض خارج الرياض. الرياض الحالية تكون هي العاصمة التجارية، السياحية، الثقافية، الاقتصادية. أما العاصمة السياسية اقترحت أن تكون فوق جبال العرمة في المنطقة اتجاه رماح، هناك بعيدة، حتى لا ينشغل السياسيون بكثرة وكثافة السكان أكثر من 7 مليون، ولا أيضا ينزعج السكان من عملية المؤتمرات السياسية وزيارة الوفود السياسية وتقفيل الشوارع والطرق وما شابه ذلك. فالرياض في فكرة المناطق صغرت إلى أن الرياض لوحده كعاصمة 60 كيلو يمثل منطقة لوحده. ليش؟ ما أحب أحد يجي من الخرج ولا طال عمرك من شقرة ولا من المجمعة ولا من أمزحمية ويشغل الناس في الرياض. أصلا الرياض منشغل ومنزعج وضاق بأهله، ربع سكان المملكة في الرياض. فأنتم الله لا يهينكم راجعوا عواصمكم الجديدة مثل المجمع في ستير، مثل شقرة في الوشم أو الدواد من نسيت والله. بضع رابط المقالة في وصف الحلقة وفيه صورة للخريطة موجودة. بضعها. شكرا لك والله الحديث لا يمل. تعبناك وغلبناك معنا. هي ساعتين كانها دقيقتين. شكرا لك. أعتذر لضيق الوقت. شكرا لكم أخوي عبد الرحمن، وأنا سعيد بهذا اللقاء، سعيد أكثر الحقيقة بمخرجاتكم. شاهدت جانبا فيها، وتوصية للجميع الحقيقة بالاطلاع على اللقاءات الماضية مع مبرزين من السعوديين الذين بعضهم ربما لأول مرة تسمع لطرحه وفكره. فهذه الحقيقة مبادرة جميلة من 8. أسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق والسداد. شكرا جزيلا لك. حياك الله وبياك. شكرا دكتور، شكرا لكم، شكرا للوليد العيسى خلف التصوير وفي التحرير والتنسيق والإعداد سحر سليمان، وفي إذاعة 8 وإدارتها ثمود محفوظ، والهندسة الصوتية محمد الحسن. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 النشر والتوزيع. الأسبوع المقبل لقاءكم.